السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في هذا la vidéo هذا. مرحبا بكم معايا، مرحبا باللي جداد على القناة. شكرا لكم، شكرا على التتبع ديالكم. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الدرس جديد كيجي في الكمام. كان سبق ليا وصورت لكم الملاقيه اللي كتجي هكايا في وسط القفطان، واليوم قلت علاش لا نشارك معكم ان شاء الله الدريس اللي غندير في الكمام. وهاد الدريس نفسه غادي نديرو ان شاء الله حتى في دورة العنق، كيجي زوين وانيق في نفس الوقت وجديد على القناة ان شاء الله. وكيبان لي جديد حتى عندي، حيت عمرني الصراحة ما شفتو هكايا في اليوتيوب تخدم. زوين كيف ما كتلاحظوا، كيجي هكايا بحال الراندا، شبيه بالراندا، وفي نفس الوقت راه كيجي هكايا زوين، كيجي دريس مخدوم مزيان. نتمنى ان شاء الله حتى نتوما يعجبكم وتطبقوه ولا ديروا تبارطاجيو مع الاخوات هكايا ولا. المهم دريس كيجي زوين، ها نتوما هو غيهضر على راسو بلا ما نهضر عليه. وتابعوا ان شاء الله la vidéo من الاول حتى الاخر باش هكا تستافدوا اكثر، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. هنا بسم الله عندي هنا باديانه، هنا كنحبك هكايا بعمود كما كتلاحظوا. عندي هنا الثوب راني درت ليه لوغلي وهذا كما كتلاحظوا. فبسم الله هنا غادي نخدم معكم هكا شوية ونكمل، حيت انا هاد الكم الاخر باديه فيه وباش نربح الوقت داكشي علاش بديت فيه، ولكن انا غادي نوريكم زعما من الاول بحال الا غتشوفوا معايا من الاول. بسم الله هنا غادي نبداو. خلاص. عمود راه تقريبا الكل كيعرف، كاع اللي غتعرف تخدم الكروشي راه غادي تعرف لهاد غرزه عمود. غير بغيت نديرها معاكم نظرا للاخوات هكايا اللي عاد جداد على القناة ولا هذا، تما يستافدوا معنا، مرحبا بهم. صافي هنايا كنكمل، بقى لي غير هاد شوية هذا غادي نكملو ان شاء الله وصافي، ونبدا معكم الدريس ان شاء الله. هاد الخدمة هادي كتكون الصراحة من 3 ديال الدورات على الكم، يعني ماشي تخدموا يبان لكم واخا درس كيبان راه صغير زعما وهذا، ولكن كيتخدم على 3 ديال المرات. ها هو هذا كتخدموا في الاول هاد الحبكة هادي كدوزوها بالعمود، والثانية انا غادي نوريها لكم ان شاء الله، والثالثة هما دوك الدريسات اللي كيبانوا كيجيو زوينين، وفي نفس الوقت راه يعني خدمتهم هكا كتجي زوينة وفي المنظر ديالها زوين. بسم الله هنا غادي نبداو. نرتفع واحد غير واحد السلسلة وغادي نبدا. غنجي هنا لهاد الفراغات هادو صافي، وكنبدا نخدم عمود فوق عمود، نخدم 3 ديال الاعمدة على هاد الشكل هذا. هما دابا 3 اللي عندي هنا، 3 ديال الاعمدة، وغادي نجي وغنجمعهم هادوك 3 الاعمدة. غنلوي الكروشي واحد اللفة بحال غادي ندير عمود، وغادي نرجع وغنجمع هادوك الاعمدة كاملين، ونعاود تاني نرجع في نفس المكان بحال كنكرر هاد الخطوة هادي اللي درت. غادي نجي تاني هنا وغادي نبدا تاني نخدم 1 2 3، ما تفوتوش 3، ما تفوتوش 3 هكايا ديال كل عمود ديروا فوق عمود. وغادي نرجع تاني ونجمع 1 2، يعني تجمعوا 2 ديال المرات وانتم كتغلفوا بحال كتغلفوا دوك الاعمدة ياكم ان شاء الله. راه هي هادي اللي كتبان معكم هنا. هاد الخدمة هادي هي اللي كنبين معكم دابا، هي اللي كنخدم فيها انا دابا، فهمتوني؟ وراه كتقدروا تعمروه حتى بالعقيق، المهم نتوما اللي بغيتو اللي بان ليكم تقدروا تعمروها بالعقيق او تخلوها غير هكايا، ماشي مشكل، كيف ما درتو لها كتبقى زوينة. بالنسبة اللي كيبغيو هكايا العقيق بزاف، اما اللي ما غيبغيوش راه تبقى غير هكا كتجي زوينة حتى هي. صافي، وكنبقى كل عمود كندير فوقو عمود على هذا الشكل هذا 3، المهم 3 ديال المرات. وغنجي وغنغلف الاعمدة 1 2، غير 2 ديال المرات، ونخرج هكا مرة واحدة. هانتوما ساهله، اسهل منا ما كاينش كاع. هكايا الثالثة او العمود الثالث. صافي، وكنرجع نجمعهم كلهم دقه واحدة ونخرج هكايا، ونعاود تاني نلوي على الكروشي او نلف على الكروشي ونخرج مرة واحدة. نعاود تاني نجي هنا، المهم كتشدوا غير هذاك الطبقة الفوقانيه كاع ديك ديال الاعمدة. نتمنى نكون كنوصل لكم الفكرة وان شاء الله تستافدوا معايا، ومرحبا بالجميع. هنا كنرجع تاني كنجمع دقه واحدة هكا، ورجع تاني، رجع تاني نجمع تاني بحال كنغلف هذوك الاعمدة على هذا الشكل هذا. صافي، كتبعوا الدورة كاملة على دوره الكم كلها، وراه مسربين زعما ماشي شي حاجة اللي صعيبة ولا، واخا كتخدموا 3 ديال المرات وانتم كتدوروا مع الكم، ولكن راه زعما ساهله، ماشي شي حاجة اللي صعيبة ولا تشد لكم الوقت. غير فقط انا مع التصوير خدمت هكايا، خدمت شوية في هاد الكم وشوية هنا باش نجمع لكم هكا فيديو واحد وصافي. هذا مكان غادي نوريكم كيفاش غادي نديرو هاد الضريس هذا، هاد الضريس هذا اللي الفوق ها هو هذا. هانتوما خواتاتي بعد ما يعني انا خدمت شوية هكايا في هاد الكم هذا، وغادي نوريكم تاني هنا فين انا باديه من الاول. ديروا بحال يلاه بديت في هاد الضريسات هادي، حيت اصلا هداك الشيء اللي كاين هو اللي صورت لكم، يعني ما خبيت عليكم حتى شي حاجة. كنرتفعوا 1 2، ديروني بحال يلاه بديت من هنايا. المهم راه الخدمة كما بديتها كيف ما نيت كتبقى، راه ما كنبدل فيها حتى شي حاجة. ارتفعت 2 ديال السلسلات، وغنعاود نلوي على الكروشي واحد المرة ونرجع لنفس المكان، يعني نفس الفراغ، وكندير عمود ها هو هذا، وغادي نرتفع 1 2 3، وغادي نلوي هكا على الكروشي واحد المرة، وغنجي هنا راه كاين واحد الفراغ بحال غادي ندير عمود، ماشي بحال غندير نيت عمود ها هو هذا، وغنرتفع عاوتاني 1 2 3. دابا ما غادي ماشي غنلوي على الكروشي، غادي ندير غرزه picot على هذا الشكل هذا. هذيك العقدة راه غتبقى في الداخل ما غاديش تبان معانا، ها هي هذه هنا. وغنرجع لهذا الفراغ اللي لتحت، وغادي نبدا نعمر بغرز حشو 1 2 3 4 5 6 7. المهم تتبان لكم هاد الضريسه هادي وقفات، يعني كتبان لكم واقفة، يعني ماشي هكا تبقى مرخيه ولا كتهز لينا 8 ديال الغرز الحشو. شفتوا معايا؟ هذا راه من بعد غادي نقطعو، وغادي نجي هنا لهذا الفراغ هذا مباشرة، ما نديرو لا سلسلة لا حتى شي حاجة، مباشرة كنجي لداك الفراغ وكندير غرزه حشو باش كنثبت هذيك الضريسه اللي انا درت. وغنرتفع ثاني 1 2، ونلوي على الكروشي واحد المرة، ونرجع لنفس المكان وندير فيه عمود. رجع تاني 1 2 3، رجع تاني هكا نلوي على الكروشي ونجي لنفس المكان او داك الفراغ وندير فيه عمود، عمود هكايا، ارتفع تاني 1 2 3، نجي لهذاك الفراغ ماشي الاول، هاد الاخر اللي درت، وغندير غرزه حشو كتكون ليا picot اللي هي هادي، هاد اللعيبة اللي كتكون هنا الفوق هذيك هي كتسمى picot. كنخلي هاد الفراغ هذا اللي الفوق وكنجي لهذا اللي لتحت كيبان هنا صافي، وكنبدا كنعمر فيه، نعمر 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 ديال غرز حشو اللي كيهزو لينا. وغنجي مباشرة لهذا الفراغ هذا وكنشدو هكايا بسميتها بغرزه حشو وارتفع 1 2 ورجع لنفس المكان هكايا. ساهله، شي حاجة اسهل منها ما كاين. وانتم البنات هكا كتبقاو، يعني هكا كتبقاو على طولكم او على دورتكم كلها، كتبقاو بنفس الطريقة غاديين وانتم كتخدموا صافي، وكتمشيو يعني حتى كدوروا لكم كله نفس الطريقة لكم الاخر عاوتاني، دوره العنق تاني نفس الحاجة عاوتاني وصافي. وهكايا تكملوا الدريس ديالكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا la vidéo هذا وتستافدوا اكثر واكثر. ما تنسونيش من les likes و partage كذلك. نتمنى التوفيق للجميع يا رب. شكرا للمشاهدة والسلام عليكم.